وعزيزي عندما تقوم بلف أي رافعة تذكر أنه سوف تخرج لك مجموعة من الأسلاك. مثلا في هذه الرافعة سوف تخرج لك 10 أسلاك، لذلك يجب عليك اعتماد الترقيم أثناء اللف. يعني عندما تبدأ بلف المنظم يكون لديك لاصق ورقي، تسجل على اللاصق رقم 0 ثم يلصق على بداية السلك فتعرف انه البارد. وعندما تنتهي من اللف الرئيسي ايضا لتبدأ بلف ملف الرفعات يكون لديك لاصق ورقي تسجل رقم 1 وتقوم بلف 17 لفة وتسجل رقم 2 ولف 21 لفة وتسجل رقم 3 وهكذا. تكون الأسلاك الخارجية من الملفات أسلاك مرقمة ستسهل عليك عملية الربط. انظر عزيزي إلى هذا ما نسميه بالريليه. انظر هنا دائما متصل النورمالي كلوز، هذا الطرف هو النورمالي كلوز، سوف أرسمه هنا. هذا الطرف هو النورمالي اوبن دائما مفتوح، وهذا الطرف هو الكم أو المشترك عزيزي. وهذا الطرف وهذا الطرف هي الأطراف التي تغذى من الكارت، من هذا الكارت. كل هذه الريليات البارد يغذى من هنا، وكل ريلي يغذى من طرف على حدة. وهذا هو تغذية الكرت، تغذية الكرت من هذا الملف أو من محولة خارجية. والآن لدينا 5 ريليات، نختار الأمبيرية حسب أمبيرية خروج المنظم في منظمات الفولتية المصممة بطريقة الرفعات، ونختار الأمبيرية بأمبيرية الدخول لو كان لدينا منظم يعمل بطريقة التابات. أعزائي هذه النقاط تمثل المشترك أعزائي، وهذه تمثل النورمالي كلوز، وهذا يمثل النورمالي اوبن. أعزائي صحيح أنه لدينا رافع خافض، ولكني أربط الريليات كأنما لدي رافع. في البداية ليس لي علاقة بأنها خافض، وهذه طريقة الرافع فقط. أما الخافض فأمر سهل جدا سوف أذكره في حينه. أعزائي هذا الريلي الأول والثاني والثالث إلى آخره. أول عملية أقوم من الكم للخامس إلى النورمالي كلوز للرابع، ومن الكم للرابع إلى النورمالي كلوز للثالث، وهكذا. ثاني عملية أن ترقم الأسلاك الخارجية. أأتي بالرقم 6 إلى النورمالي كلوز للخامس، وأأتي بالرقم 5 إلى النورمالي أوبن للخامس، ثم من الرقم 4 إلى النورمالي أوبن للرابع، ومن الرقم 3 إلى النورمالي أوبن للثالث، ومن الرقم 2 إلى النورمالي أوبن للثاني، ومن الرقم 1 إلى النورمالي أوبن للأول. ولحد الآن كأنما لدي رافع فقط، وهذا الطرف بداية سلك الرئيسي يأخذ البارد. أما حار الدخول فيذهب إلى النورمالي أوبن للريلي الأول، ممكن أن تربطه هنا لا مشكلة. والخروج نأخذه من مشترك الريلي الأول. ولحد الآن أعزائي لدي رافع فقط، ليس رافع خافض، لأنه في حالة الرافع خافض سوف يحمل القلاب لينقل هذا الطرف إلى هنا. أعزائي المهم أن تفهم فكرة الربط. أعزائي قمت برسم هذا الرسم لكي نفهم معا من أين يدخل التيار ومن أين يخرج، وكيف تكون عملية الرفع في الفولتية. لذلك يجب أن نتذكر أن هذا الملف يرفع 18 فولت كما صممناه، هذا وهذا 36، وهذه الثلاثة 54، وهذه الأربعة 72 فولت طبعا، وهذه الخمس ملفات 90 فولت. يتذكر هذا. أعزائي تتذكرون عندما نبنى هذه الأرقام في الدرس الماضي، لا داعي للإعادة. فهنا كان الهبوط بالفولتية من 130 إلى 145. أعزائي إذا كان الهبوط 130
زائد 90 220. لكن كيف ومن أين سوف يخرج التيار؟ انتبه عزيزي، التيار من هنا يذهب عبر هذا الريليه ثم يأتي إلى هنا وعبر هذا الريليه ثم يأتي ويخرج من هنا. سوف تخرج من هنا 220 فولت. انتبه عزيزي. والريليه سوف يكون في حالة عدم الاشتغال بواسطة هذه المقاومات. أقوم بإطفاء أي مصباح يعمل هنا بواسطة هذه المقاومات المتغيرة. الآن لو كان الهبوط 145 سوف نبقي على هذا الريليه في حالة الانطفاء والبلاتين في حالة النورمالي كلوز. سيخرج التيار من نفس المكان وتكون الفولتية 235. أعزائي، في حالة أن الهبوط أصبح 148 فولت فإن هذا الريليه سوف يعمل ويشتغل المصباح الأول ويلقط الريليه من هنا، فتخرج هذه الرفعة عن العمل ليمر التيار من هنا إلى الخروج وتكون الفولتية 148 زائد 72 220. وإذا ارتفعت قليلا لتكون 163 فإننا سوف نبقي الوضع كما هو عليه، مصباح واحد يعمل فقط والفولتية تخرج من هنا وهذا الملف في حالة خروج عن الخدمة والفولتية الخارجة 235. تذكر عزيزي عندما تقوم بضبط الأعداد بالقوانين كما شرحناها في الدرس السابق، الفولتية هي نفسها، اختلاف فولت أو فولتين ربما بسبب خسائر القلب الحديدي. والآن أعزائي عندما ترتفع الفولتية إلى 166 فإننا سوف نقوم من خلال السيطرة على المقاومة الثانية بتشغيل الريليه الرابع، فيصبح لدينا مصباحان مشتغلان فيعمل هذا الريليه. انتبه عزيزي، عندما يعمل هذا الريليه وهذا الريليه أصلا هو قد عمل لدينا في الرفعة التي قبلها فإن هذين الملفين سوف يخرجان عن الخدمة. انظر إلى هذا طرف هذا الملف مقطوع من هنا وطرف هذا الملف مقطوع من هنا، والمنظم يرفع فقط 54 فولت 166 زائد 54 220 فولت. وعندما ترتفع قليلا إلى 181 نبقي الوضع على ما هو عليه ومشتغل لدينا ريليان فقط ومصباحان وتخرج الفولتية من هنا 235. وإذا كان الهبوط بالفولتية 184 فسوف نقوم بالسيطرة على الريليه الثالث من خلال المقاومة الثالثة ليعمل لدينا الريليه والمصباح لتخرج الملفات الثلاثة عن الخدمة ويكون الرفع لدينا فقط 36 فولت ملفان 18 + 18 والخروج من هنا والفولتية في حالة 184 220 وفي حالة 199 235. وأنا أقصد هنا دائما أن الفولتية بين 220 إلى 235. وإذا أصبح الهبوط بالفولتية 202 فإننا سوف نقوم بتشغيل الريليه الثاني وتكون عندنا الخامس والرابع والثالث والثاني في حالة الاشتغال ويكون لدينا الرفع فقط 18 فولت والملفات هذه خارجة عن الخدمة. فمن 202 إلى 217 تكون الفولتية من 220 إلى 235. ولو كانت الفولتية من 217 إلى 235 فإننا سوف نقوم بتنظيم الكرت على أن يعمل هذا الريليه الأول. انتبه عزيزي، التيار يدخل من هنا ويخرج من هنا، ليس له علاقة بالرفعات وجميع الرفعات خارجة عن الخدمة. أعزائي، وهذه طريقة ربط وكيفية خروج التيار ومن أين يخرج التيار وكيفية رفع الفولتية بالرافع. أما لو كان لدينا رافع خافض فنبقي الربط كما هو لا نغير به شيء، ولكن نضيف إلى هذا الربط ربط آخر يحول المنظم إلى رافع خافض، وهذا ما سوف نشرحه في الدرس القادم.
وإلى هنا نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.